عالي. الباب الثاني. حين انتهى الطبخ أخيرا، عادت غليلة لداخل الكهف وبيدها طبق طافح باللحم الساخن المقطع أوصالا صغيرة. وضعته أرضا وقربته منه وقالت: طعامك. انقض حجاج على اللحم وجعل يأكل منه، وبينما كان يمضغ الطعام انتبه إلى أن ابنته لا تشاركه، فقال: ألست جائعة؟ لا أشعر بالرغبة في الأكل. لا تقولي إنك أشفقت عليها. لا، لم أشفق عليها، لقد تلذذت في قتلها. ما الأمر إذن؟ لا شيء، قل بالهناء والشفاء. ما إن انتهى حجاج من الأكل حتى غادر الكهف. غادر ليحرك جسده قليلا من أجل تحسين قدرة معدته على الهضم، ولكنه خارج الكهف شاهد منظرا أثار حيرته وغرابته. لقد شاهد تلك الصبية السوداء ريحانة وقد كانت نائمة. قال يخاطب ابنته: إذا كانت الصبية لا تزال على قيد الحياة، فلحم من ذاك الذي طبخته لي؟ خرجت غليلة من داخل الكهف وسارت نحوه، وكانت ملامحها تختلف وتتبدل في كل خطوة تسيرها باتجاهه، حتى إذا اقتربت منه أصبحت فتاة أخرى كان يراها لأول مرة. فتاة لها عينان بندقيتان اللون، ويغطي النمش بعض ملامح وجهها، وكانت رائحة الياسمين تفوح منها. اللحم الذي طبخته لك كان لحم ابنتك غليلة، قالت ذلك، ثم ودون أن تعطيه فرصة ليستوعب الخدعة التي نصبتها له، كانت قد اخترقت بيدها قفصه الصدري ونفذت بها من الجهة الأخرى لجسده. كان يفترض به أن يموت فورا، فقد أصبح قلبه في يدها، ولكن ذلك الثعلو العجوز استطاع بطريقة ما أن يستجمع طاقته الأخيرة ويصرخ مستنجدا بأفراد قبيلته قبل أن تقوم جمانة بغرس يدها الثانية في جسده وتسكته للأبد. لم تكن صرخته عالية بالقدر الكافي، ورغم ذلك إلا أن جمانة ومن باب الاحتياط قامت بحمل ريحانة بين يديها، وهمت بالاختفاء بها من ذلك المكان، وكأن خللا ما أصاب قوة النار التي بداخلها. حاولت مرة ثانية وثالثة، ولكن دون فائدة، وحين التفتت للوراء عرفت السبب. لقد كانت هناك ثعلوة تحدق إليها. كانت جمانة دائما ترفض نصائح والدها بالخضوع للتدريبات وتكتفي بقوتها الطبيعية، وهذا السبب تحديدا هو ما جعلها غير قادرة على الاختفاء في تلك اللحظة. فالجن بطبيعتهم يفقدون القدرة على الاختفاء مع وجود شخص يحدق إليهم دون أن ترمش عيناه، ويبدو أن تلك الثعلوة كانت تعرف تلك المعلومة، لذلك حرصت ألا ترمش بعينيها وأبقتهما مفتوحتين طوال الوقت. أحست جمانة بالخطر وقررت مهاجمتها، ولكنها ما كادت أن تخطو إليها أول خطوة حتى توقفت. لم تتوقف لأن فكرة أخرى طرأت ببالها، أو لأنها وجدت حلا أسهل
لأسمتها، بل لأن جيشا من الثعالب في تلك اللحظة ظهر لها من جميع الاتجاهات وحاوطوها. بدأ أفراد القبيلة يصرخون عليها ويهتفون كجيش من القردة الغاضبة، فأدركت حينها أن لا شيء سوف يرضيهم إلا موتها، وقررت ألا تناولهم إياه قبل أن تقطف منهم الكثير من الأرواح. فاستعدت للمواجهة، ولكن فجأة ساد في المكان صمت غريب،